وختامها حمدي. به، أني أكثر إنسان معقد من شهر مارس. به، خدمت في الحوار واضطردت في مارس، خدمت في تونسنا واضطردت في مارس، خدمت في نسمة واضطردت في مارس، خدمت في التاسعة واضطردت في مارس. لا، قلبوني في مارس. اي خويا. أني tellement خدمت في التلفز قريب لنبدل اسمي من حمدي مقيريس اللوجو مقيريس. كيف خرجت من التلفزة وبقيت بطال، وليت عندي manque نتاع التلفزة، وليت نتعامل مع أي حاجة تصير لي في الدار نتخيلها كأنها صارت لي في التلفزة. معناتها وليت ما نتكلم في الدار كان ما يعطوني الكلمة. صحيح، يا يا يا. بالرغم كي نتكلم ما يسمعونيش. مثال العركة بالنسبة لي في الدار ولات مشادة كلامية. وليت زاد نشري حاجات من غير ما نخلصهم. كيما التلفزة. كيما التلفزة. sponsor. وهذا الكل صاير لي من شهر مارس، وهذاك علاش العام هذاك بقيت بطال وحلفت لا نضرب فيها ضربة كان بعد مارس. حتى كلمني شكون في جانفي قال لي حمدي احنا page digitale نحبوك تخدم، نخدموا مع بعضنا. قلت له باهي علاش لا، زيد فسر لي اكثر الخدمه. قال لي احنا عندنا concept باش تخدموه معاك باش نعملوا 8 حلقات. حلو. مع العلم انه هو كلمني في جانفي. قلت له باهي يعني شهرين. قال لي كان عملنا حاجه باهيه نكملوا، كان ما عملناش ما نكملوش. قلت له معناها شهرين، 8 حلقات معناها شهرين، معناتها جانفي وفيفري ومارس. كلمته بالوقت قلت له تهنى صديقي ماناش باش نكملوا، شوف حد اخر. لانه في مارس. في مارس. وشديت الصحيح في القرار اللي خذيته وقلت حمدي السنه مانيش باش نخدم كان بعد مارس، والحمد لله جاء مارس وما خدمتش وما اضطرتش من الخدمه، اما طردوني من الدار خاطر ما نخدمش. اما اخطت فدليك الحقيقه نتاع ربي، انا فرحان برشا خاطر نخدم في راديو مسك، وفرحان اكثر خاطر نخدم بعد مارس الحقيقه. الحمد لله.